عالسلامة. صحة شريبتكم إن شاء الله الناس الكل تعشيتوا منيح. اليوم إن شاء الله باش نكملوا لا dernière partie de la suite. هذا في dernière partie de ce chapitre. dernière partie إيش فيها notion de limite صغيرة، هذه بقية الكور، و quelques applications ce qui concerne suite en général. Allez, on commence. ما اليوم تسمعوا فيا؟ هاي باهي، قالوا لي وي، فما شكون قال لي وي؟ فما شكون؟ استنى 2 سكوند خلينا نشوف شكون كتب لي كومونتير. باهي يسمعوا فيا الناس الكل، ومعي ما قالت لي صح عزيز، قال لي وي، وفاق وروان. اوكي هاي باهي، هاي نبداو سيدي. هذه هي البارتي الاخرانية قلنا نتاع الدرس. شو يقول سيدي لو تيوريم؟ limite une suite convergente et divergente. Soit UN la suite définie pour n supérieur à n0 si UN égale à f de n. Et si limite de f de x égale à L, alors la limite UN égale à L. كيما اللي عملناهم المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت خدينا اون سويت، ناخذ مثال بسيط، ناخذ على الورقة البريون، تاخذ UN exemple défini, bon, expression explicite, 2n carré par exemple plus 3. UN est égal à f de n. الفونكسيون f هذه f de x شكون هي 2x au carré plus 3. شعلنا la limite quand x tend vers plus l'infini à f de x ما هي fonction polynôme donc plus haut degré. La limite tend vers plus l'infini de 2x carré égale à plus l'infini. Donc je نقولوا la limite quand n tend vers plus l'infini de la suite un égale à plus l'infini. C'est bon. كي تبدا على de n سهله، تعملها ليميت تخرج عليك تخدم في ليميت نتاع فونكسيون. اوكي باهي، هذا التيوريم الاولاني. بعد شو نقولوا la définition. On dit une suite UN est convergente si la limite نتاع UN égale à L. إذا كان la suite عندها une limite L ما تنساش c'est un réel réel fini. La suite UN تسمى une suite convergente. Le cas contraire, je m'entends le cas contraire. On dit qu'elle diverge si la limite quand n tend vers plus l'infini de UN égale à plus soit le moins l'infini, ou si la limite n'existe pas. اش معناتها ليميت؟ اش معناتها ال كونفيرج؟ معناتها لي يو ان الكل وقت اللي الان تنفير بلوس انفيني كل ماشيين لنفس العدد، و ديفيرج يمشيو لبلوس لانفيني عدد كبير ما نجموش نعرفوا ولا موان انفيني، ونكزيست با معناتها نقصدوا ساعات ما عنديش عدد فيني نمشي له لا سويت ليتير. علاش معناتها نكزيست با؟ كيما ناخذ مثال بسيط تفهمني فاس نكزيست با رغم اللي موجود في اللي بعد. هو كي تاخذ باغ اكزومبل او اكزومبل واحد اخر باش تنجم تفهم نيكزيست با. كي تاخذ لا سويت يو ان باغ اكزومبل موان 2 بويسونس ان. شوف كان باش نعمل يو 2 ان. يو 2 ان شنو نقصد بها؟ موان 2 بويسونس 2 ان. بويسكو البويسونس هنا بير دونك الموان هذه باش نحالي تقعد لي 2 بويسونس 2 ان. اش معناتها 2 بويسونس 2 ان؟ معناتها الان ماشي لبلوس لانفيني دونك العدد هذا يكون ماشي لبلوس لانفيني. هذا اليو 2 ان. راح شوف اليو 2 ان بلس 1 هي موان 2 بويسونس 2n plus 1. Puisque هنا البويسونس امبير دونك الموان باش تقعد لي موان 2 بويسونس 2n plus 1
قلنا هذا 2 puissance 2n plus 1 وحده هذا ماشي لبلوس لانفيني بالموان دونك لا سويت الكل ماشيه للموان لانفيني. بلغه اخرى الجور دو سويت هذايا كون ان تون فير بلوس لانفيني يا تمشي لبلوس لانفيني يا لموان لانفيني. ما تنساش لي ان هذوما دي زونتي كونسيكوتيف ما تدخلش عليها مره تمشي بلوس لانفيني مره موان لانفيني بلوس لانفيني. دونك هذاك علاش نقولوا في الكا هذايا ني با كونفرجونت ان ني با كونفرجونت. كونفرجونت معناتها ديفرجونت الليميت نتاعها نيكزيست با. ان شاء الله فهمتوا ليكزامبل هذايا ان اكزامبل دوك نتاع نيكزيست با. باهي نرجع سيدي. هذا التيوريم تري امبورطون باش نستعملوه فيما يخص ليميت دون سويت جيومتريك. سويت جيومتريك شنو هي؟ واش لا فورم يو 0 فوا كيو على بويسونس ان. انا باش ناخذ كيو على بويسونس ان برك باش نحكي عليها. سا ديبون دو كيو تنفير كوا. ليميت كون كيو كيو بويسونس ان كون ان تنفير بلوس لانفيني سا ديبون دو كيو. كان الكيو اكبر من 1 تنفير بلوس لانفيني. باغ اكزومبل ليكزامبل كنت نخدم عليه انا ويا رشدي يعني تنرجع لك. باهي نعاود يا رشدي فصل الليميت تاع السويت. نعاود نفسر لك الليميت اش معناتها بصفه عامه. كان الليميت كون ان تنفير بلوس لانفيني نتاع يو ان تعطيني عدد فيني تتسمى كونفرجونت. دون لو كا كونترير اش معناتها لو كا كونترير؟ الليميت تجي لانفيني ولا الليميت مش موجوده. ساعات في الليميت في السويت نلقاهم مش موجودين معناتها يمشيو دي فالور ماهيش فيكس وقتها تسمى ديفرجونت. سي بون رشدي قال لي ما فهمتش بالكدا. باهي نمشي للسويت جيومتريك. سويت جيومتريك Q à la puissance n. كان ال Q supérieur à 1 égal à plus l'infini. ناخذ مثال باش تنجم تفهمني. 2 puissance n أنا. خلينا نبعد على الموان 2 هذيك. كي تدخل U n 2 puissance n. ترى هي جرب باغ اكزومبل. U 3 قداش هي؟ مش 2 puissance 3 هي 2 puissance سامحني 2 puissance 3 اللي هي 8. U 4 قداش؟ 2 puissance 4 اللي هي مجي 16. U 5 exemple 2 puissance 5 قداش 32 اكسترا اكسترا. كان نشوف هنا شنو يو 10 واش تولي 2 puissance 10 واش تولي يظهر لي 2 puissance 10 قداش 2 puissance 10 2 puissance 10 مش تجيني معناتها 32 فوا 32 حسيلو تجي عدد كبير. ان توكا اللي بيه الفائده اذا كان ان تنفير بلوس لانفيني يو ان تنفير كوا هنا يو ان ماشيه للبلوس لانفيني نقولوا لا ليميت نتاع يو ان كون ان تنفير بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. هذايا لو كا اللي 1024 هكا يظهر لي الانفورماتيك نسيت هو متروك شويه. باهي سي بون هذايا في الكا اللي انا اذا كان كيو سوبيريور 1 ما تنساش خديت 2 بويسونس ان. باهي باش نعمل لا ليميت كيو بويسونس ان الكيو ما تنساش باش نختاروه ما بين الموان 1 وال 1 الفا توندر في 0. جوست نعطي اكزومبل صغير يو ان ناخذ ان دومي لا بويسونس ان ترى 3 ناخذ بريسك نفس المثال بار انالوجي 1 ويتيام يو 4 1 16 يو 10 1 sur 2 puissance 10 اللي هي قالت لي 1 sur 1024. هذا قداش هو 1 ويتيام؟ هو لا موتي دو 1 كار معناتها 0.125. هذا شطرو معناتها 0.0625 يظهر لي حاجه كيك. العدد هذا يل تون فير كوا؟ هذا يل فا توندر فير ماشي للزيرو. شو نقولوا دون سو كا؟ نقولوا لي ليميت في البلوس لانفيني نتاع اليو ان تون فير زيرو. بون هذوما تيوريم ادمين نستعملوهم وكاو. سي بون كان Q ما بين الموان 1 وال 1 si Q inférieur ou égal à moins 1 on n'a pas de limite
نعطي مثال دخل في الموان 2 بويسونس ان، واش ناخذ موان 1 بويسونس ان برك انا باش ناخذها موان 1 بويسونس ان. الاو باش نعمل كيما قبيلك، باش نعمل يو 2 ان و يو 2 ان بلس 1. يو 2 ان شنو هي؟ واش هي موان 1 بويسونس 2 ان؟ هذا الان بير معناتها الموان تتنحى، تقعد لي 1 بويسونس 2 ان اللي هي 1، معناتها اللي هما دو رون بير هذوما يعطيوني 1، و دو رون امبير اللي هي موان 1 بويسونس 2 ان بلس 1. موان هذا امبير، دونك تقعد لي الموان موان 1 بويسونس 2 موان 1 بويسونس 2 ان بلس 1. 2 ان بلس 1 هو اي 1 بويسونس عدد تقعد لي 1، دونك تعطيني موان 1. دونك شو قالوا لي؟ لي بير يمشيو لل 1 ولي امبير يمشيو للموان 1. هنا شو نقولوا؟ با دو ليميت. سي بون، انتم جوست التيوريم باش توليو تعلموا انفيريور ايكال موان 1 ما عندهاش ليميت. سي بون. شقاد قعد لو كا الوحيد الاخراني اذا كان كيو ايكال 1. كيو ايكال 1 اش معناتها؟ 1 بويسونس ان. 1 بويسونس ان تعطيني 1، دونك ليميت بلس لانفيني تقعد 1. لو كا اللي بيهم الفايده اللي يستعملوهم برشا اللي هما اغلبيه الاحيان الكيو ما بين موان 1 و 1 والكيو سوبيريور 1 ساعه تجيني نقولوا احنا انفيريور موان 1 اللي قبل الاخرى. باهي انا اللي قبل الاخرى. ياسمين ياسمين وين ياسمين؟ ياسمين ان دمي بيسونس ان ولا الاخرى؟ قبل الاخرى هذه الوسطانيه اللي توا كنت نعمل فيها موان 1 بويسونس ان، سي سا. باهي قالت لي اي. باهي شوف يا ياسمين، هذه اليو 2 ان مش سي اون سويت تسمى اكستريت من اليو ان، خاطر جوست الان بدلته يو 2 ان. نورمالمون اذا كان اليو ان elle va converger vers un réel L، معناتها يو 2 ان واليو 2 ان بلس 1 واليو من 10 ل 3 ان واليو اللي هما يو نابورت كوا ان تنفير بلس لانفيني، نورمالمون يلزمهم يمشيو نفس العدد. il doit converger لنفس لو نومبر. اور هنا واحده لقيناها 1 والاخرى لقيناها موان 1. فهمني ولا؟ معناتها ان كونفيرج با. باش عرفناها با د ليميت، اي قالت لي باش عرفناها با د ليميت خاطر لازم نلقى نفس العدد انا. بلغه اخرى الكا جينيرال شو يقولوا هو ليميت كي تعمل بلس لانفيني نتاع اليو دو ان مو كانش تلقى عدد ال، راهي حتى كي تعمل ليميت في البلس لانفيني يو دو في دو ان، في دو ان نقصد اون فونكسيون دو ان تلقاها نفس العدد ال، باش نقولوا راهم السويت عندها ليميت. فهمني يا سألنا خلينا نشوف سيلياس. وين الياس؟ لا مسيو. اي وينك؟ ايه لاباس صح شريتك اي. يعطيك صح مسيو. اللي ما فهمتش علاش حطينا يو دو ان، علاش ما عملناش كيما الاخرين باغ اكزومبل يو 3؟ ما منين جبناها من الاصل هذيك نجموا دو ان نخدموها اول مره. هكاك. شوف سهله برشا. الاو ان هذه شفتها موان 1 بويسونس ان، خذ يو هاي 3 اش تلقاها؟ موان 1 بويسونس 3 اللي هي موان 1، هاي و يو مونزا 4 موان 1 بويسونس 4 اللي هي 1. هاي معناتها انت والباريتي مره كي تبدا امبير تطلع نيجاتيف اللي هي موان 1، ومره كي تبدا بيرش تطلع 1. معناتها السويت هذه يا 1 يا موان 1 باش تطلع. ما تنساش خديت موان 1 انا برك بيسونس ان، ما خديتش موان 2 ولا موان. ان توكا مش تجي هاي الترني، ما تجي مش حاجه فيكس. خاطر هي اش معناتها؟ يان معناتها. ها اش معناتها الكونفيرج؟ هي سويت الكونفيرج معناتها اذا كان ان تنفير بلوس لانفيني معناتها اللي يو ان الكل مش يمشيو نفس العدد، مش يخرجوا نفس واضح العدد. واضح هاكش معناتها كوتي ليميت. اوكي فهمت كان فهمت. هذوما شفتهمش واضح. هيك الايونات بالنسبه لان دومي بيسونس ان كي ان تنفير بلوس لانفيني كلهم مش يقربوا للزيرو. اوكي هاي صحيح هاي صحيح. واضحش؟ هذيك هي الحكايه. واضح واضح يعطيك عايشك صح. اي. باهي نكملوا جو بونس.
فما شكون اخر؟ وي ايه مازلت هذا يدك، انا عطيتك الكلمه ما نعرفش. حليت لك الميكرو، حليت لك الميكرو، الميكرو قاعد محلول. ما جاوبتناش ما جاوبتناش. 1 2 3 فكرت سي بون. باهي هاي نكملوا ستي. هذا انا عاود نقول لكم التيوريم هذا تري تري امبورطون. باهي خلينا نمشي نعملوا ابليكاسيون صغيره اللي هو ليكزيرسيس نيميرو 9. حاول نزل شويه باش نبداو في السيري. راهو بالنسبه لي ما في بالوش سيري راني هبطتها اليوم. بون اليوم الله غالب لو طون لي برشا ظروف سيد الرئيس كما قال لك الاخر. باهي هاي ليكزيرسيس 9. كيسيون هي قال لك دوني لي ليميت دي سويت سويفونت سي ال اكزيست بيان سور. الاولانيه الاولانيه اليو ان اكوا ايغال n plus 1 sur 2n moins 3. n c'est un entier naturel. La limite quand n tend vers plus l'infini t'as l'un اللي هي t'as n plus 1 sur 2n moins 3. mais هنا suite un elle est définie en fonction de n. معناتها نعمل الليميت تخش عليه نخدم في الفونكسيون، مش تخش عليها فونكسيون راسيونيل هذه. نعمل n sur 2n plus au degré à plus au degré باش تعطيني plutôt un demi. سهله هذه مريقله. به ثانية الثانية un égale sinus n sur n. بطريقة نعمل encadrement sachant que sinus n ما بين moins 1 وبعد نعملوا لي ليميت مشيرات الزوز ليميت. اوكي مريقلة سمر مريقلة. تعطيني une solution هذيك هي. هنا on a sinus n ما بين moins 1 و 1 sinus n sur n compris entre 1 sur n moins 1 sur n. ما تنساش ال n كيف نورا n supérieur à 1 معناتها positif. Or la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 1 sur n معناتها 1 sur l'infini باش تعطيني 0 والليميت moins 1 sur n هذيك 1 sur n 0 معناتها avec le moins يقعد لي 0. دونك شنو باش نعمل هنا؟ باش نقولوا هذه ماشيه ل0 وحتى هذه ماشيه ل0. دونك بار سويت شنيا الاخرانيه obligé دو la limite quand n tend vers plus l'infini de sinus n sur n égale 0. هذا يتسمى comparaison ولا encadrement. هذا بعد شويه التيوريم نعطيه بالعين. خدمت ليكزيرسيس هذا قبل لنا باش نستعملوهم برشا هذوما ان شاء الله العام الجاي. باهي نكمل. هذه الثانيه. الثالث يو ان شكوني n carré moins 2n plus 1. La limite quand n tend vers plus l'infini ما هي moins 2n plus 1 ما يدخلش عليها بولينوم دونك ناخذ بلو دوغري. عندنا نقدر نخرج عليها فونكسيون limite quand n tend vers plus l'infini de n carré plus l'infini n supérieur ou égal à 1 قالت لي donné مولكا c'est ça. n يا مولكا c'est un entier naturel donc يبدا من 0 1 2 etc. or n مش موجود في الدينوميناتور هنا donc il faut qu'il soit différent de 0. اوكي على هذاك علاش خديتو supérieur ou égal à 1 c'est bon. باهي فما واحدة من قبيل تهز في يدها قايدة مرتين ما نعرفش علاش.
سلام يا وي مسيو. آية. السلامة مسيو الحمد لله. هذه منهم آية الأولانية ولا الثانية ساعتك؟ زوز يا هاي مسيو. دورت لك. لا ثانية مسيو واحدة منهم نحيها. كيفاه نحيا تفضل أي. مسيو؟ باب. ما نعرفش هي طبعا نشوفوا مش مشكلة. حاصل في ليميت مسيو ان تنفير بلس لانفيني 1 sur n est égal à limite n تنفير بلس لانفيني moins 1 sur n est égal à 0. علاش مسيو est égal à limite n تنفير بلس لانفيني moins 1 sur n؟ مو أناش عملت حبيت نعمل لي دو بورن هذوما نقاهم. هاو هذا مستنى نوريهم لك في بالي. هذه وهذه كانوا الزوز ها يمشيوا نفس العدد الليميت بتاعهم. دونك اللي دخل الوسطانية ماشي نفس العدد زادا. فهمت. فهمني ولا؟ على خاطر هذه الوسطانية سينوس ان سور ان. السينوس ما نعرفش عليها qu'est-ce qu'elle fait au voisinage de plus l'infini. سينوس ما فهمت. نعرفش انا. سينوس 1000 ما نعرفش عليه قداش. سينوس 10000 ما نعرفش عليه قداش. على خاطر شوف سينوس il varie بين بوان 1 و 1. تخرج عليك ما نعرفش فهمت. نحسبها فيزيكمون بارلون. تخرج عليك شفتك السينوزيد هذيك ذاك اللي تعملهم تاع الكورون. تسمع بيا؟ هاي هاي الى التيرم ما بين موان 1 و 1 ما نعرفش عليه شنو هي لا فالور بالضبط اللي ياخذها. عملنا اوبليجي فهمت. عملنا فهمت. لونكادرومون. ميرسي اي. نفس مسيو. باهي نكمل سيدي. لا كاتريام limite quand n tend vers plus l'infini. Bon, je نكتب direct ما كتبتش له n. 2 fois n demi puissance n. هذه 2 fois n demi هذه اللي حاجتي بها اللي فيها البويسونس. n demi هذه مش موبيل موان 1 ولا 1. دونك la puissance n tend vers 0. هذه tend vers 0. تولي لي 0 fois 2 تعطيني 0. طبقنا التيوريم تاع السويت جيومتريك هنا ابليكاسيون ديريكت الكل بريسك. هاي نكمل. مازال تو. هاي نكمل خامسة هنا مازال عندي بلاصة ماهيش بلاصة كبيرة هي مش تسيع. Limite quand n tend vers plus l'infini. 2 puissance n. 2 هذا مش أكبر من 1. دونك 2 puissance n تعطيني بلس l'infini. كنحطوا تيوريم قدام كنت تبدا تطبقوا فيه يولي المال. لكم شوية هيك. سي بون. اش مازال؟ مازالت الأخرانية بون حاجة زايدة نخدموا فيها. Limite quand n tend vers plus l'infini de moins 1 puissance n. هذا l'exemple اللي حكينا عليه مقبيلك. هذه n'existe pas. كما قلنا مقبيلك هي تمشي 1 يا moins 1. Bon, هذا exercice 9 c'est presque application directe le théorème نتاع الليميت سويت جيومتريك. باهي باش نمشي تو للباج اللي بعدها اللي هو اسمه exercice 10. جو بونس مريقلة قبل الكل. نثبت فما شي يد مهزوزة فما آية كالعادة نسيت روحها. يا آية علاش نيكزيست با؟ باهي نرجع لك يا آية. هاولي خدمناها يا آية هنا ثبت فيها. هاولي سي بون. خاطر مرة تجيني ومرة تجيني موانزة مغبيك سألتني عليها. هاي باهي نكمل عايش بنتي. باهي نرجع لك الكورس. قلنا احنا ليكزيزيس باش نخدمو ليكزيزيس 10. بون ليكزيزيس بوتيتر فيه واحدة تقلق شوية البقية كل بريسك ايفيدون. باهي ليكزيرسيس 10 قال لنا الأولانية la limite quand n tend vers plus l'infini 2 fois moins 1 tiers à la puissance n plus 4. باهي نجي نثبت أنا هنا الموان 1 tiers هذه اللي فيها البيسونس n. موان 1 tiers ما بين موان 1 و 1. دونك موان 1 tiers puissance n هذه elle va tendre vers 0. شو اللي عندي 2 fois 0 c'est 0. 0 plus 4 تعطيني 4. سي بون. هاد لهنا يظل لي مازال موش صايب.
باهي الثانية تو. Limite quand n tend vers plus l'infini. Moins 3 fois pi à la puissance n moins 5. باهي اللي فيها البيسونس n شكوني؟ البي. بي ما هي أكبر من 1. بي supérieur à 1 معناتها à la puissance n donc تعطيني هذية plus l'infini بي puissance n نحكي راني أنا. أوكي بعد moins 3 fois plus l'infini تعطيني moins l'infini donc هذا كله moins l'infini moins l'infini moins 5 تعطيني moins l'infini. C'est bon. Ben, bat. La troisième. Limite quand n tend vers plus l'infini. 2 fois 3 puissance n moins 4 à la puissance n sur 5 fois 4 puissance n moins 3 puissance n. هما شكون كتب لي دقيقة غنشوفو نكبر في الوحدة. باهي ديما استنى يا هادي ما فهمتش كتبت لي نشوف شكوين مسيو تحكي على الان تنفر بلس لانفيني هادي. استنى خلو شكوين انت. ما تنساش الان يا هادي appartient à l'ensemble n. اش معناتها 0 1 2 3 حتى يكشي لوين بلس لانفيني ليميت تخدم كان في الانفيني ما تخدمش في حتى بلاصه اخرى. سويد راهي n تنفر بلس لانفيني. اوكي باه نخدم هذه يا سيدي. هذه كيفاش نجيو نخدموا يا سيدي. ما تجي خم بشويه بشويه بريس كيما اللي كنت نخدم فيها بالضبط. هذايا 3 اكبر من 1 3 puissance n باش تلقاها بلس لانفيني. الكات plus l'infini à la puissance n. 4 plutôt supérieur à 1 à la puissance n plus l'infini. بالموان باش يولي moins l'infini. باش يولي plus l'infini moins l'infini. باش تولي forme indéterminée. بالله دقيقة فما دي كومنتير خلينا نقراهم. استنى فما اللي قاعد يكتب مو نعطيه الكلمة. مريم قلت لي مسيو علاش موان انتير ايكال زيرو. وين نشوف فيها موان انتير؟ الموان انتير هذيك نتاع الاولى. باه نعاود لك يا مريم. اش قلنا؟ من اهم حاجة في التيوريم Q puissance n tend vers 0 وقتاش؟ tend vers 0 وقت اللي الكيو ما بين الموان 1 وال1. موان انتير مش هي 0,33 موان 0,33 ما بين موان 1 وال1 دونك الليميت نتاعها tend vers 0. سي بون مريم؟ باه سيرين قالت لي بعدك مريم مسيو بالله ارجع للاكزرسيس 10 نتاع ما شفتوش يا سيرين. هل نخدموا فيه؟ هاي كمل تبعني. هاي نكمل. الاولانيه هذه كيو ما بين موان 1 وال1 دونك الفون تونتر فير 0. هذه البي اكبر من 1 دونك بي بويسونس ان تون فير بلس انفيني بيان سور افيك ملتيبلي بار موان 3 تعطيني موان انفيني. خلينا نحي هذا تيوريم ذكرت به من قبيل كاكو موجود في الورقه في الكور. باهي هنا تو في الثالثه بدات باش نلقاو فيها مشكله خاطر هنا في النوميناتور باش نلقى البارتي الاولانيه بلس لانفيني والبارتي الثانيه
moins l'infini. نعرفوا plus l'infini, moins l'infini, c'est une forme déterminée. Une solution. شنو نجي نعمل؟ نحط حاجة en facteur. نحط 4 puissance n en facteur. حتى l'autre باش نحط 4 puissance n en facteur. لا الكونجوغي الياس ما تخلطش، ما عنديش راسين. باهي كي نحط 4 puissance n en facteur، الأولانية ما فيهاش 4 puissance n. Donc je vais diviser par 4 puissance n. Moins, c'est bon، هذه هي البارتي الأولى، premier membre. 4 puissance n حطيته en facteur في بلاصتو تقعد 1. Dénominateur، نحط 4 puissance n en facteur. بالنسبة للبريمي membre تقعد لي 5. الثانية ما فيهاش 4 puissance n، je vais diviser. بعد الحاجة الباهية 4 puissance n و 4 puissance n، simplification. بعد شو يقعد لي في النوميناتور هذا الفوق؟ مش عندي 3 puissance n sur 4 puissance n، عندي نفس البويسونس. دونك تعطيني 3 sur 4 le tout puissance n moins 1. Dénominateur نفس الخدمة 5 moins 3 sur 4 le tout puissance n. باهي بعد نمشي نثبت هذا اللي باش نعملو puissance n 3 sur 4 أصغر من 1 معناتها هذا va tendre vers هذا va tendre vers 0. هذا كيف il va tendre vers 0. شو يقعد لي 2 fois 0 c'est 0 0 moins 1 تقعد لي moins 1 الفوق واللوطا باش تقعد لي 5 moins 0 c'est 5 moins 1 cinquième. c'est bon. ما تنساوش ردوا بالكم كان حطيت 3 puissance n en facteur معناتها le même travail. هنا كان حطيت 3 puissance n en facteur مشكلتك مش تلقى l'infini على l'infini، مش تلقى une forme indéterminée راك. دونك حطيت البليو انديريكتومون تقولش عليها حطيت البليو دوغري اونتر كيومي زاد البليو دوغري وشوف خاطر بالبويسونس ما نجموش نحكي على البليو دوغري. سي بون هادي الحكايه، حتى حد ما زيدو حد ما تكلم. فما صبري آية با اتونتيف، فما هلال وئام با اتونتيف، مريم نفزي با اتونتيف، وياسمين عجاج با اتونتيف. في بالكم اللي جو بو سافوار قبلتكم مش لاهيه، فماشي كيستيون قبل ما تعدى. رشدي انفا ويا رشدي مسيو بالله عليك قلت صفر هذيك اني منهم لا اخر صفر هذوك 3 sur 4 puissance n. 3 sur 4 مش ما بين moins 1 و 1. هاي كيو على puissance n. نعاود نرجع لك للكور، ها هو هذا باش نرجع لك للكور. فهمت وين بتاع الكور خذ بورتون ها هو هذا كيو ما بين moins 1 و 1 الليميت بتاعو 0. هذيك علاش قلت لك الليميت دون سويت جيومتريك ياخذ منها برشا حاجات. اوكي عايش باه اوكي باه هيا فهمت الياس لاهين مسيو معاك اللي تحبوا. علاش خاطرنا 4 بلاش نعملو اخترنا 4 باش نعملو فاكتوريزاسيون نجو الفاكتور. باه Cyril, Nadine, une autre solution. Comment déterminer cette limite? Comment doit-on lever cette indétermination? On a déjà une forme déterminée le fouq, plus l'infini moins l'infini. Indirectement, on a mis en facteur. Bon, je vais faire une simplification. Et بعد j'ai essayé de traduire اللي هي suite géométrique. ديما خرجوا en facteur. Théoriquement, il faut تخش عليك ما نعرفش انا شحال parenthèse. قاعد تنجم تفهمني. قبل علوم ما بدينا الليميت عملنا هكا x puissance 5 moins 7x carré. قبل ما نعرفوا البليو دوغري نخدموا به، اش نعملوا؟
واش تحط البليو دوغري en facteur نورمالمون خدمنا بنفس البار انالوجي 3 puissance n en facteur لا جربها هي اي تقع على الانفيني على الانفيني هاي سيدي خلينا نتعدى هاي قلت لك هي جربها تقع على الانفيني على الانفيني سي بون هذه مليقة لا الاخرانية قلت بديت فيها شوية خدمة على فترة الفاكتوريزاسيون بقي كل ساهل هاي سيدي هاي التيوريم نرجع للتيوريم دو كومباريزون وكما نكور بريسك يقعد لنا كلكز اكزرسيس بعد نشوفهم باهي هاي سيدي التيوريم شو يقول si un la suite un inférieure à la suite vn pour tout n supérieur à 0 alors limite نتاع un أصغر من limite نتاع vn c'est logique passage de limite يتسمى si un inférieur à vn pour tout n supérieur à 0 et si la limite quand n tend vers plus l'infini de un tend vers plus l'infini alors le vn tend vers plus l'infini تجي تخمم بلوجيك شتقول انت un هذه un باش تمشي لبلوس لانفيني والفي ان اكبر منها دونك تيوريكمون باش تمشي لبلوس لانفيني العكس تو كا كونترير ان انفيريور في ان je sais que la limite de Vn égale à moins l'infini نعرف هذه moins l'infini donc un puisqu'elle est inférieure à Vn أصغر منها donc أصغر من moins l'infini ما يجي كان moins l'infini limite نتاعها باهي لو troisième cas اللي استعملناه احنا من قبيل تو un compris entre Wn و Vn و je sais que les deux suites هذوم Wn و Vn شبيهم الزوز عندهم نفس الليميت ال alors un الليميت نتاعها ايكال ال كيما اللي استعملناها من قبيلك سينوس ان سور ان اللي على اليمين وعلى اليسار خيناها طون فير زيرو دونك الوسطانيه ماشي طون فير زيرو ولو داني كا نستعملوه اكثر برشا اون تروزيام اني سورتو si un moins l en valeur absolue inférieure à une suite vn ما ننساش pour tout n supérieur à 0 si vn égale 0 لا ليميت نتاعها نقصد هذه ماشي لزيرو ونعرف ان الفالور ابسولو هذه مش نعرف اكبر من زيرو دونك هذه وين ماشي indirectement limite نتاع un moins l en valeur absolue égale 0 par suite un limite نتاعها هي l هذه تريز utiliser زاده الزوز الاخرين هذوما نستعملوهم برشا سي بون هذا التيوريم تيوريم اسمه تيوريم دو كومباريزون وين نعطي الكلمه رشدي دقيقه يا رشدي يعني جايك ويا رشدي مسيو الاخر بالله او ما فهمتهاش بكدا الاخر ما فهمتهاش بكدا باه اخر بوان في التيوريم مجري وميمة باهي اوكي او نفسرها لك نعاودها لك في البريون اوكي ناخذ اكزامبل بالله على الاخرانيه نفسخ هذايا on suppose que j'ai trouvé un valeur absolue de un moins 3 inférieur ou égal 1/5 à la puissance n تو بعد نخدمو في exercice صح باهي نعرف انا الفالور absolue مش نعرفها supérieur 0 puisque valeur absolue باهي ثاني حاجه هذه elle tend vers quoi côté limite puisque 1/5 أصغر من ما بين moins 1 و 1 نقصده à la puissance n il va tendre vers 0 معناتها en utilisant le théorème de comparaison هذه 0 وهذه elle tend vers 0 donc la suite هذه elle va tendre vers 0 اش معناتها la limite في le plus l'infini de valeur absolue de un moins 3 égale 0 اش معناتها الفالور absolue égale 0 معناتها اللي في وسط الفالور absolue égale 0 نسيت هنا tend vers un moins 3 égale 0 c'est-à-dire la limite تاع un
égale à 3. OK. نرجع لسي رشدي مازال يزيدوا ما نعرفش اسكو مازال ولا وي يا رشدي مريقل رشدي مسيو نسيت ما هزيت مريك شوكم ايا نسيت ما رجعت اوكي مريقل مسيو باهي نسيت ما رجعتش واضح مريقل. سي بون الناس الكل مفهوم وجو تو بعد نشوف او ميم نشوفوا في ان اكزامبل نتاع اللي هو الاكزرسيس اللي بعد عندنا منها ليدي موجوده في اخر كيستيون 4 هاي مالا on va entamer cet exercice l'exercice هو l'exercice الاخراني دخل في السيري اللي هبطها اليوم soit un la suite définie sur n par u0 égale 0, un plus 1 égale à moins 3 plus un sur 2, un moins 4. Montrer que un compris entre 0 et 1 pour tout n appartient à n. نبدأ سيدي. نحطو هنا exercice استنى نحطو هدايا exercice 11. باهي قبل ما نحط l'exercice 11 أنا باش نكتب لي دوني نتاعي ديما نكتب لي دوني u0 égale 0 un plus 1 égale moins 3 plus un sur 2un moins 4. La première question, montrer que un compris entre 0 et 1 pour tout n appartient à 1. En l'occurrence, مريقل غازي. باش نعمل أول حاجة pour n égale 0. u0 شنية؟ ما 0. Elle appartient à l'intervalle 0 1. Vrai pour n égale 0. ثانية posons un appartient à l'intervalle 0 1 et montrons que un plus 1 appartient à 0 1. حكينا فيها المره اللي فاتت قلنا بالانكادرمون راهي ما سور ما تخلطكش على خاطر عندي زوج يونات واحده الفوق واحده اللوطه دونك باش نخدمها بالفونكسيون اون ايدي سي با لا سول باش نقول سوا اف دي اكس هي موان 3 بلس اكس في بلاصه اون رديتها اكس 2 اكس موان 4 باش نقول اف ديريفابل sur R sauf 2 f' de x égale bien sûr dérivé نتاع u sur v u prime v moins v prime u sur u carré غنبدا sur u carré. La dérivée du nominateur 1 fois 2x moins 4 تعطيني 2x moins 4 moins la dérivée نتاع الدينوميناتور اللي هو 2 fois plus x. Donc en tout et tout pour tout, je t'atteins 2x moins 4 au carré. Je vais essayer de calculer assez rapidement. هذه moins 4 moins 2 fois moins 3 تعطيني 6 6 moins 4 ça fait 2 والفوق moins 2x و plus 2x يتنحاو دونك تقعد لي 2 استنى غنوضحها منيح نعاود نقول لكم 2x moins 2x يتنحاو moins 4 plus 6 ça fait 2 là supérieur strictement ايه قالت لي f est dérivable donnée elle est مش donnée عاد c'est une fonction rationnelle elle est dérivable sur son domaine de définition في غاية به لا اله الا الله وين كنت باهي شفت الفونكسيون اف ريم الي بوزيتيف دونك اف الي كروسونت شحال نحن اور يو ان ما بين 0 و 1 اف دي يو ان الباساج هذا لازم تزيد حاجات نزيد نوصي باش نقول اف شنيا اي كونتينيو sur quel intervalle sur l'intervalle 0 1 و اف اي كروسونت طلب مني
طلب مني باش je vais montrer que UN plus 1 appartient à l'intervalle 0,1. بلغة أخرى باش نعمل إذا كان UN appartient à l'intervalle 0,1 UN plus 1 اللي هي l'image بتاعها par la fonction f appartient à l'image de l'intervalle 0,1. Est-ce que l'image de l'intervalle 0,1 موجود في l'intervalle 0,1 oui ou non؟ هذا qu'est-ce qu'on va vérifier احنا. f de UN c'est bon يا وئام. باش نعمل f de 0 و f de 1. باهي f de UN هي UN plus 1 f de 0. هاي نجي نحسبها. هذه 0 وهذه 0 تقعد لي moins 3 sur moins 4 تعطيني 3 sur 4. نعرف أن اللي 3 sur 4 supérieur à 0. والf de 1 نجي نحسب moins 3 plus 1 تعطيني moins 2 والautre 2 moins 2 donc تعطيني moins 2 moins 2 sur moins 2 تعطيني 1 donc l'un plus 1 ما بين 0 و 1 par suite un compris entre 0 et 1 pour tout n appartient à n. شلق بروحه يا رشدي. مش موازا يا رشدي. سهله هذه نورمالمون كي تخدم منها 3 4 مرات نتاع الريكورونس والفونكسيون ظاهره نفس الخدمه جوست هنا تثبت كي تبدا اف هذيك ديكروسونت اف دو 1 تحطه على اليسار واف دو 0 تحطه على اليمين كي جات الفونكسيون ديكروسونت ردوا بالكم. باهي دوزيام كيستيون تو قال لك مونتري كو UN est croissante. UN est croissante théoriquement باش نعملوا la différence UN plus 1 moins UN. UN plus 1 هي moins 3 plus UN sur 2 UN moins 4 moins UN. Ben, on va réduire au même dénominateur. 2UN moins 4, nominateur. Moins 3 plus UN, moins UN fois 2UN. تعطيني moins 2UN au carré. Moins 4 fois moins UN plus 4UN. Ben, je vais ordonner le nominateur. On dit moins 2UN carré. 4UN plus UN plus 5 moins 3 sur 2UN moins 4. C'est bon هنا دلتا نيجاتيف. لا ماهيش نيجاتيف. شوية هربت هذه دقيقة خنشوفها ومشيت. بالله استنى يا غازي شقلت لي moins 2UN carré plus 5UN moins 3 sur 2UN moins 4. يا باهي enfin قالت لك يا غازي قالت لك ميسا A plus B plus C. شفتها ولا؟ يا باهي هاي خلينا نعاودو نكتبوها هذيك. احنا شعلنا احنا خلينا نكتبها هنا خاطر معليش قدامي. UN plus 1 moins UN لقيناها moins 2UN carré plus 5UN moins 3 sur 2UN moins 4. حاب نعرف السيني نتاع الفوقاني هذا بيان سور السيني نتاع الوطاني بعد شويه. اش عندي انا؟ نحسب هذه x moins 2x carré plus 5x moins 3 هذه باش تعملها ايكال 0 باش تلقى x بريم égale à 1 ou x seconde c sur a moins 3 sur moins 2 تعطيني 3 demi. وانت السيني نتاعها كان حاجتك بيه ها واثق. هذا moins 2x carré plus 5x moins 3. Les solutions هما 1 ou 3 demi. À l'extérieur signe de A وعلى l'intérieur signe de moins A. أنا إيش عندي؟ أنا ما عنديش x عندي UN. إيش نعرف على UN أنا؟ UN نعرف عليها ما بين الزيرو والآن.
دونك هو هذا السين اللي حاجتي به هنا. دونك سي ان سيني سي لي نيجاتيف الفوقانية. سي بون. باهي بالنسبة للوطنية كانت تحب بون 2 زين بلس 4 كيما تحب تخدمها برا. اي فوالا تنعملو سيني 2 اكس موان 4 هذيا تاش ايكال 0 نعملوها بالاكس وات وبعد نبدلوها يوين. اكس اكوا ايكال 4 sur 2 اللي هي 2. هاو السيني متاعها 2x moins 4 elle s'annule في 2 positif négatif. انا الانترفال متاعي وين؟ هاو 0 1 دونك السيني متاعها هاو نيجاتيف. دونك شو يولي لي؟ الفوقانية نيجاتيف اللوطانية نيجاتيف والفوقانية بوزيتيف. لا اله الا الله. اللوطانية نيجاتيف والفوقانية نيجاتيف دونك الكوسيوم تاعهم باش يعطيني بوزيتيف. دو UN plus 1 moins UN elle est positive, c'est-à-dire UN plus 1 supérieur à UN, d'où UN est croissante. C'est bon? ثبت فما شي حد؟ أنا فما آية هذا يدها نتيتها حليت لها الميكرو. بون فما مشكلة عندك يا آية الواحد نتاعك ما حبش تحل. باه وإيام قالت لي سي بون. هاي نكمل مالها. هذه سي بون دوزيام كيستيون. لا تروازيام كيستيون تو. La troisième question. قالك soit Vn égale 2Un moins 2 sur 2Un moins 3 pour tout n appartient à n. Montrez que Vn est une suite géométrique. نبين Vn اللي لوطة في الكسر بوزيتيف. ماهيش بوزيتيف يا آية. يا آية نعاود لك هذه بالله فيسا ركز معايا. هذه 2x moins 4 ولا كيف 2un moins 4 نقصد بها 2x moins 4 خليت بدلت اليوان بالإكس. elle s'annule في 2 s'annule في 2 à droite positif و à gauche elle est négatif. or l'un اللي نحكي عليها أنا elle est comprise entre 0 et 1 ما بين 0 و 1. 2x moins 4 comment elle est entre 0 et 1 elle est négative. سمعتني؟ باهي بالنسبة للكيستيون كيما قال لك مثال تهبط لنا الكور اون بي دي اف سور باج المربي. يا ميسا الكور من بكري هابط ونقول لهم تو نعاود نقول لهم يعاودوا يهبطوا الكور. اوكي باهي بالنسبة لأميمة بومعيزة قالت لي أميمة هكا أي لا أميمة مش بومعيزة حتى أميمة حسيلو باهي نعملوا في ان بلس 1 موان في ان. لا هذيك انا وقتاش عملنا في ان بلس 1 موان في ان كي تبدا سويت اريثميتيك. هنا قال لي سويت جيومتريك. دونك باش نعمل في ان بلس 1 ونبدا نحسب على ليد دو في ان فنلقاها كيو فوا في ان. اوكي باهي نبداو في ان بلس 1 هي شنية 2 un بلس 1 موان 2. يا الياس ما عنديش الحق نعمل في ان بلس 1 سور في ان خاطر شكون قالك الفي ان
est-ce que Vn تطلعش égal à 0 منين تعرف انت tu sais pas donc يلزمك وقت تولي تعمل récurrence peut-être entre guillemets يلزم ال Vn ان appartient من الانترفال اللي فيها ما مش في 0 1 donc تولي لك مشكله donc انت ايش تعمل ابدا من Vn plus 1 يلزمك توصل Q fois Vn c'est bon Elias باهي 2 UN plus 1 moins 3 شو نهبط اللي ماشي حتى شيء اوكي مريقل هاي كامل ستي هذه Vn plus 1 اش نعرف نعرف ال UN plus 1 à l'aide de UN معناتها لازم نرجع من الأول l'exercice 2 fois moins 3 plus UN sur 2 UN moins 4 وهذه هي moins 2 والautre presque le même travail moins 3 plus UN sur 2 UN moins 4 moins 2 بعد on va 2 هذه شفتوهاش باش نضربها في النوميناتور تولي moins 6 plus 2 UN والموان 2 هذه باش نضربها في الدينوميناتور نتاع الفوقاني تولي moins 2 fois 2 UN moins 4 UN moins 2 fois moins 4 plus 8 sur باش نهبط شوية الليني هذه deux UN moins 4 ياسمين معطوخ قالت لي هاي ياسمين هاي هذه على هذه تحكي هذه موان 3 مش موان 2 وي جاب ربي فوقنا بها تو أنا جايك يا ملك أنا جايك على الكيسيون نتاعك عجبتني خلينا نكمل هذه مثالش 2 فوا موان 3 موان 6 2 فوا يو ان بلس 2 يو ان ضربت 2 في النوميناتور هذايا وهذا الدينوميناتور اللي هو 2 يو ان موان 4 ما يلزمنيش ننساه الموان 3 هذه مازالت باش نضربها في 2 يو ان موان 4 موان 3 فوا 2 يو ان موان يو ان موان 3 فوا موان 4 بلس 12 وبعد عندنا le même dénominateur on va le simplifier شو غادنا في النوميناتور اش قعد moins 4 UN plus 2 UN moins 2 UN اش بيعمل لك هذا باهي 8 moins 6 c'est plus 2 dénominateur 2 UN moins 6 UN 2 UN moins 6 UN يعطيني moins 4 UN باهي 12 moins 6 c'est 6 أنا حسبت قدامكم بشوية بشوية خاطر كيف باش نرجعوا هي بعد نثبتوا باش نحطهم فاكتور خاطر الباج اللي بعدها مش تعمل لك تتعدى ديريكت الباج اللي بعدها شفتها ما فماش كونتينيتي فما اون اوبسيون مي تو نشوفوها نهار اخر دونك شنو تعطيني ريال في ان بلس 1 تعطيني موان 2 يو ان بلس 2 sur moins 4 UN plus 6 شنو نحب انا نحب en fonction de VN donc نحط moins en facteur الفوق تولي لي 2 UN moins 2 وفي الدينوميناتور مش نحطو moins 2 en facteur تقعد لي 2 UN moins 3 اش تولي لي هنا الموان والموان هذوما يتنحاو تقعد لي ان دومي وهذا سي كوا هذاك هو الفي ان معناتها ان دومي فوا
1 demi Vn هذه Vn plus 1 هاني وصلت لها Vn plus 1 égale à Q fois Vn donc Vn est une suite géométrique de raisons Q égale à 1 demi. Alors qu'il faut préciser son premier terme et deux premiers termes V0 V0 منيش نلقاه باش نلقى relation entre V ou U تعطيني 2 U0 moins 2 sur 2 U0 moins 3 U0 قلنا عليها 0 دونك هذوما باش يتنحاو moins 2 sur moins 3 تقعد لي 2 sur 3 مليق يا غازي باهي صحيح غازي قال لي ديجا مغبيك حط لي moins 1 و moins 2 فاكتور باهي نرجع فما شكون سألني قال لي نجمش تحسب V0 و V1 و V2 وتقسمهم وتطلع نفس الريزون دونك سي اون سويت جيومتريك باهي يلي سأل السؤال هذا مش خيط سامي كل شيء سي با مونطري معناتها انت تا بالريزونمون هذايا بوتيتر مش تلقى نفس الريزون بوتيتر تبدا هي من الاول تبدا تخش عليها سويت جيومتريك مي ايتيل فالابل دون تو لي كا تقول بال 0 في 1 و في 2 ما تعرفش دونك شي لازم تعمل وقتها لازم تولي تحسبها بالكا جينيرال انا نقول كي تحسب لي في 1 و في 2 و في 0 و في 1 و في 2 وتقسمهم على بعضهم ما نقبلهاش وما يقبلها حتى حد راهو ابارتي من تروزيام اني بوتيتر فما شكون قبلها في دوزيام اني بوتيتر زاد اما سي با كونسيي راهو سي بون مريق لا سلام وي يا مسيو. وي مسيو مسيو فاك اللي دورتها بالروج مسيو علاش رديتها ان دومي وهي مسيو دو يو ان موان دو سور موان دو اون فاكتور دو يو ان موان 3 مش كيف مسيو باش نحيوهم. استنى شفت ايش دورتها بالروج هذه هاي هذيك هي بدا في ان تيليشارجي الكود مثبت فيها ولا هذيك في ان هاوكي في ان وهذه موان 1 سور موان 2 هو هذه ان دومي فهمت مسيو سي بون سي بون بون اوكي ميرسي. عايشك باه تيوريكمون قالوا لي سي بون باه ها يا سيدي نكمل مالا كيستيون بي هذوما كل دي كيستيون كلاسيك راهما هذا يتسمى اكزرسيس كلاسيك ما نعرفش شكون عندنا شي مات هنا معنا بالنسبه للمات ترو بانال بالنسبه لسيكسيون مات سيكسيون سيونس تكنيك يتسمى اكزرسيس عادي معناتها تيبيك نقولوا انديريكتومون باهي كيستيون بي اكسبريمي في ان بوي يو دو ان على دو ان الفي ان ما يقولنا عليها سويت جيومتريك دونك في ان نجم نكتب الترم جينيرال نتاعها هو في 0 فوا كيو على بويسونس ان الفي 0 2 tiers Q à la puissance n, le Q est 1 demi à la puissance n. Ça, c'est simple, terme général. Puis, U de n à la de n. Le U de n, le problème, on a les suites géométriques, les suites arithmétiques. واستعملت الريزونمون هذا كل pour déterminer U de n à la de n. Donc, j'y تعمل انت هنا. La relation entre UN ou VN شنو هي؟ On a 2UN moins 2 sur 2UN moins 3. C'est égal à VN. On va écrire UN égale à quelque chose فيها VN. وبعد نعوض. Produit des moyens égale au produit des extrêmes. 2UN moins 2. VN, on va multiplier par le dénominateur هذايا. VN fois 2UN تعطيني 2UN VN. بعد VN fois moins 3. Moins 3 VN. بعد on va ramener les membres اللي فيهم UN. 2UN moins 2UN VN égale نزود 2 الغادي 2 moins 3 VN
UN en facteur 2 moins 2 Vn égale à 2 moins 3 Vn. UN égale 2 moins 3 Vn 2 moins 2 Vn. عملنا division. باهي بعد نعوض Vn شكوني على 2n هواتي 3 fois 2 fois 1 à la puissance مش 1/2 2 tiers à la puissance 2 moins 3 fois 2 tiers fois 1/2 à la puissance n عوضت ال Vn l'autre كيف 2 moins 2 fois 2 tiers fois 1/2 à la puissance n juste حسنونا شوية منظرها هذه هكا دونك باش تعطيني UN 2 moins 2 fois 1/2 à la puissance n sur 2 moins 2 fois 2 tiers, تعطيني 4 tiers fois 1/2 à la puissance n. هذه تسمى UN en fonction de n. شبيه شاد خلينا نكتبها عندي هذه نسحق عليها بعد 2 moins 2 fois 1/2 à la puissance n 2 moins 4 tiers fois 1/2 à la puissance n هذه UN. C'est bon. ثبت فما شي شكون بون متكلم حد باهي سي بون مي ما قالت لي enfin فما شكون جاوبني باهي نكمل ستي بعد قالك donner alors la limite quand n tend vers plus l'infini de UN تعرف شلون وجه الليميت تاع la suite UN la limite quand n tend vers plus l'infini UN شكون هي قلنا 2 moins 2 fois 1/2 à la puissance n sur 2 moins 4 tiers fois 1/2 à la puissance n مش لوج ليميت تاع هذه الاكسبرسيون بون ديجا بريسك خدمنا اختها في الاكزرسيس اللي فات لاندمي هذه ما بين موان 1 و 1 à la puissance n تعطيني 0 0 fois moins 2 donc تعطيني 0 donc فوق شي يقعد لي 2 ولوطا دو ميم 1/2 puissance n 0 معناتها la puissance n نقصت fois moins 4 tiers 0 هذه 0 2 moins 0 تعطيني 2 2 sur 2 تعطيني 1 donc la limite égale à 1 اوكي غاسي مليك لا كيما الاكزرسيس اللي فات قد نتاع كنديس هذاك مي هو كي شفتها الاكزرسيس هاك كيستيون وكاو باه لا كاتريام كيستيون La quatrième question, le but نتاعها هو c'est de retrouver la limite d'une autre façon. اي وي يا رشدي تحكي على الليميت c'est-à-dire c'est une suite convergente صحيت رحاب قالت لي هكيك وبور لو مومون يا رحاب ناقصين دوتا تيوريم عام جاي ان شاء الله نشوفوا سويت كونفرجونت ولا مازلنا وقتها ما نعرفوش ليميت وبعد لوج الليميت احنا هنا فما برشا حاجات اون سوبوز اللي عندها ليميت وتروحنا نخدموا عليها باهي الكاتريم كيستيون شي حاب تو هنا كاتريم كيستيون قلنا une autre méthode de retrouver sa limite but global نحكي il veut montrer que la valeur absolue de UN plus 1 moins 1 inférieure à 1/2 fois valeur absolue de UN moins 1 valeur absolue de UN plus 1 moins 1 حبة مبينة inférieure نكتب لكم كيستيون هكايا قدامكم UN moins 1 هذا ايش لازمني نبين اوكي هنا باش نبدا
la valeur absolue de UN plus 1 moins 1. À quoi égal? UN plus 1 عندي à l'aide du UN برا نعوضها. Moins 3 plus 4 UN sur 2 UN moins 4 moins 1 égal. Théoriquement, on va réduire au même dénominateur. DUN moins 4, dénominateur. Nominateur, moins 3 plus UN, moins 1 fois dénominateur. Donc, il y a moins 2UN, moins 1 fois moins 4, plus 4. Un peu d'ordre. 2UN moins 4, message de valeur absolue, bien sûr. Nominateur, UN moins 2UN, moins UN, 4 moins 3, plus 1. Ben, bien sûr, je نقسم كل valeur absolue وحدها. هذه 2UN moins 4 en valeur absolue. والفوق واش خرج moins en facteur. كي خرج moins en facteur تقعد لي UN moins 1 وقسمت فرد مرة الفالور absolue. اش معناتها عملت valeur absolue de moins 1 fois valeur absolue du UN moins 1. valeur absolue de moins 1 نحيتها على خاطر égal à 1. به بريسك انا لقيت une grande partie. انا اش نحب نوصل UN moins 1 en valeur absolue هواتي. لقيتها. شو يقعد لي il faut que je montre que la valeur absolue de 2UN moins 4 هذه يلزمني نبينها inférieure à 1 demi. شنو نجي نعمل؟ اور نعرف حاجة على اليو ان انا. يو ان قلنا ديبي ديكزارسيس كومبري انتر 0 و 1 2 ان ما بين 2 و 0 2 ان موان 4 ما بين موان 2 و 2 شبيه هكا فو دو فراب موان 2 غوش به valeur absolue تو 2 ان موان 4 مش inférieur à 2 bien sûr supérieur à 0. Ben, l'inverse تو 1 sur valeur absolue de 2 UN moins 4 est inférieur à 2 donc je dois لي supérieur à 1 demi. نحط supérieur من هنا ولا واش مش نعمل انا supérieur à 2 secondes بالله. اوه ماس هاي عملنا غلطة تو شلقت. لازم تكون inférieur à 1 demi. هاو الغلطة وين صحيح موان 4 هذه موان 2 وهذه موان 4 هاي صحيح هكا يا مريكلة. هاي موان 4 وموان 2 اوكي دونك الفالور ابسولو 2 موان 4 شنو الفالور ابسولو شو لي supérieur à 2 inférieur à 4. L'inverse 1 sur valeur absolue de UN moins 4 inférieur à 1 demi و supérieur à 1 quart. أنا اللي حاشي بها شنيا حاشي بالبارتي هذي هاواتي حاشي بها بقى شنو نعمل on va multiplier زوز par valeur absolue donc زوز نضربهم في valeur absolue du n moins 1 وهذه شكون هذه هذه اللي كنا تحصلنا عليها من قبيل اللي هي بيدها valeur absolue de un plus 1 moins 1 inférieur à 1 demi valeur absolue de un moins 1. C'est bon
ما يساوي ولا يجي شوي وي نبداو بآية. صبري آية نفتح لك الميكرو. وي على السلامة صبري آية لاباس؟ لاباس وي الحمد لله. يا باه مسيو بديت نسألك هذيك موان يو ان بلس كيفاش تبدلت ولات يو ان موان 1؟ باهي هذه من الباساج من هنا لهنا. اش عملنا؟ أيوه حطينا موان اون فاكتور. شو ولات أه هذه كي نحطوا موان اون فاكتور؟ تولي موان فاكتور يو ان موان 1. يو ان موان 1 الموان هذيك اش عملنا؟ بعد قسمنا فالور ابسولو دو ا فوا بي، مش فالور ابسولو دو ا فوا فالور ابسولو دو بي. تولي فالور أي ابسولو دو موان 1 فوا فالور ابسولو دو ان موان 1. فالور ابسولو دو موان 1 حسبناها ديريكتومون 1. فهمتني ولا لا؟ أيوه نعاودها لك فهمت. بالرالونتي. سي أيوه بون؟ أي سي اوكي بون. عايشك. اي باهي منال. ويا منال عسلامة مسيو. سلامة. عسلامة يا مسيو، بلي ما فهمتش السطر الأول. على الأول كيفاش ضربت، على الأول كيفاش أندمي. على اللول انا هو اللول، سامحني بشويه بشويه اللول كيفاش اندمي هذا الأندمي؟ أي هذا طريقة. أي هذا هو موان 1 هنا. موان 1 on va réduire au même dénominateur. باش عند موان 1 هذه باش نضربها في 2 un موان 4. موان 1 fois 2 un moins 2 un moins 1 fois moins 4 plus 4. فرد مرة عمل ديفلوبمون. فهمتني معناها ولا؟ مسيو، معناها نقصد أنت ما خرجتش من السطر الأولى بتاع اللي عطاه لك. هذايا أي لا هذايا مش مبين وانا هاكا حطيت دي بوان دانتيروغاسيون قدامه. هذه اللي معناتها الكيستيون. جيت عملت انا خذيت البارتي اغوش ديماريت بها valeur absolue du n plus 1 moins 1 حطيتها اكوا ايغال. منها هي قعدت نخدم وبعد عملت اون بتيت ماجوراسيون هذايا وريته انفيريور ان نومبر باش نجم نوصل للينيغاليتي هذيا. فهمني؟ فهمتك. أي واضح. ميرسي. بديت من اليسار وبعد قعدت نخدم لين وصلت لقيت البارتي اللي ان موان 1 فالور ابسولو والبارتي اللوطانيه هذيك هذه اللي ما عنديش لحتى عملت لا ماجوراسيون على خاطر عندي يو ان ما بين الزيرو والان. اوكي أي أوكي عايشك. عايشك. باه تعمل مزية مسيو تعاود لي يا رشدي. باش نعطيك الميكرو خير. يا منال كان كملت هبط يدك ميسالش، سينو نعاود نرجع لك. سي بون ميرسي. وين رشدي يا رشدي. باش لك الميكرو يا رشدي. وين المشكلة؟ الو هاي وينكم؟ هاي وينك؟ ها رقدت؟ سي كوا البروبليم؟ هيا عاد الو. فيق لي اي لا فيق لا لا لي. لا بلاك السيمس السي بريك. هنا صار انت يهديك ربي. لا نعاود تبعتك الكل، ما ديك حبيت نعاود نسلك من بعد. هذه قلت ماشي، ما تبعتك مريك كنت تبعت. يا هذيك كيفاش لقيتها سفر هكا هو السي الفوقاني. اني عاودتك وين هربت. هذه اللي يعني لقيناها على دو ان. سي بون لا تشوف الاكران ولا؟ لا باهي انا مشيت عاودت نقلتها في الاكران الاخر. باهي انا نرجع الاكران الاخر يمشي. هذه موان زان دو مي بيسونس ان. نرجع لك للكور اللي باقي مش عجبتك الحكايه سالتني عليها مقبيلك. تقلق الحكايه ولات نفس نظام علاش تقلق؟ نفس الطابق قبيلك على خاطر اش ما حبش يطلع. هاواتي شوف يا رشدي هاواتي اللي استعملناها هاواتي. لحظة مزيان. اي مريك. سي بون سي كيو كومبري اونتر موان زان 1. الكيو هذه نقصد بها كيو بيسونس ان الليميت نتاعها قداش؟ زيرو. صفر. سي بون فهمني مو؟ هاي مريك. شوف هنا ان دومي بيسونس ان زيرو ان دومي بيسونس ان زيرو دونك هذه كل يولي زيرو زيرو تقعد لي 2 سور 2 اللي هي تعطيني 1. اوكي مريك. مريك عايش. اوكي اي عايشك. باه
سلام يا مسيو. مسيو وي توا آية. مسيو في ال 1 sur 2 ان موان 4 انفيريور ا 1 Ouais. دومي من هذيك كيفاش رجعناها ان موان 1 sur 2 ان موان 4؟ ما هو شفتي خدينا الانيغاليتي هذه اللي عملتها الكادر بالازرق، شفتها ولا؟ اي الزوز ضربتهم فرد عدد اللي هو الفالور ابسولو دو ان موان 1. مش عندي ا انفيريور بي انا. ها هذه شو استعملنا احنا. سي ا انفيريور بي ا فوا سي تقعد انفيريور بي فوا سي كي يبدا سي بوزيتيف اي هذيك استعملناها. اما جوست سي هي فالور ابسولو كامله وكاو. ميرسي مسيو سي بون. اوكي عايشك اي اوكي باه. هاي سيدي اون باس تمالا. هذه كيستيون ا. الكيستيون بي. déduire que déduire je crois مش déduire برك déduire par récurrence que valeur absolue de un moins 1 inférieure à 1 demi à la puissance n. هذه البروبريتي ها مش نكتبها لك par récurrence خالك un moins 1 1 demi puissance n. هذه اللي نحبوا نبينوها par récurrence. اوكي شنو نجي نعملوا اول حاجه pour n égale 0. n égale 0 واش عندي؟ ما عندي لا فالور u0 moins 1. u0 قداش؟ égale 0 دونك تعطيني 0 moins 1. 0 moins 1 تعطيني moins 1 en valeur absolue هي بدها 1. هذا inférieur égal à 1 demi à la puissance 0. نعرفوا 1 demi puissance 0 يعطيني 1 معناتها 1 égale à 1. C'est inférieur ou égal. Donc vrai pour n égale à 1 égale à 0. مشي يا اخي الاكزرسيس الاخرين اش نخدموهم اليوم يا ياسمين؟ والله ما نعرف ما نتصورش نخدموهم. هاو هذا الاكزرسيسات بالنسبه اللي ما شافهمش. لا لا باش ما غير يكون في بالك. هذوما نتاع هذوك دفورات عمناول وانت عمناول باش يكون في بالك. حنا تو نقول لك بعد الحل نشوفوهم هذوك. هكملوا الاكزرسيس هذيك ربي. باهي نكمل انا. هذه بور ان ايكال 0 قلناها فري. بعد شنو نقول؟ supposons que un moins 1 inférieur à 1 demi à la puissance n et montrant que valeur absolue du un plus 1 moins 1 inférieur à 1 demi à la puissance n plus 1. هذه لازم نبينها. وميمة قالت لي اخي ديما نبدا بالزيرو على خاطر السويت نتاعنا اليو ان منين تبدا من الزيرو يا اميمه. كان جاي مثلا عطاني يو ان راني بديت من اليو ان مش على كيفي. وما ننساش قالك ديدوير بار ريكورونس بور تو ان ابارتيان ا لونسومبل ان. معناتها اول واحد اوردر هو ان. باهي اش تبدا سيتي توا احنا انا هذه سكون دوا مونطري. ها اش عندنا؟ عندنا فالور ابسولو دو ان بلس 1 موان 1 دابري الكيستيون اللي فاتت inférieur à 1 demi fois valeur absolue du un moins 1. باهي سي بون هذه. باش نزيد هنا نحط inférieur. علاش؟ هذه الان دومي على روحها. نعرف انا دابري ليبوتيز شو قلنا في ليبوتيز احنا؟ هاو valeur absolue du n moins 1 inférieur à 1 demi puissance n. معناتها هذه باش تكون inférieur 1 demi à la puissance n. شو اللي 1 demi fois 1 demi à la puissance n اللي هو 1 demi à la puissance n plus 1. معناتها جات سهله برشا. جوست شويه ريكورونس وكهو. نعاود لك يا آية. باهي واش قلنا احنا؟ لا سيبوزيسيون اش تعمل؟ تعمل supposer هذه un moins 1 inférieur à 1 demi à la puissance n. Qu'est-ce que tu dois montrer? Et montrant que l'ordre اللي من بعده n تردو n plus 1 و n تردو n plus 1 معناتها tu dois montrer que la valeur absolue du n plus 1 moins 1 inférieure à 1 demi à la puissance n plus 1.
سي بون هذا الشيء مطلوب مني. شنجي d'après la question précédente question اللي قبلها شقيت انا la valeur absolue du n plus 1 moins 1 inférieure à 1 demi fois valeur absolue du n moins 1. شفتوا هذا البارتي الثانية هذه اللي كتبتها inférieure. ال 1 demi عاود كتبته هنا. الفالeur absolue du n moins 1 d'après l'hypothèse supposons que هذا inférieur à 1 demi à la puissance n. معناتها العدد هذا أصغر من 1 demi puissance n وهذه 1 demi على روحها. تولي لي 1 demi fois 1 demi à la puissance n تولي لي 1 demi à la puissance n plus 1. هاكا c'est démontré. Donc valeur absolue du n moins 1 inférieure 1 demi à la puissance n. Ceci pour tout n appartient à n. Oui يا منال هاني جايك هاي. وي منال. مسيو انت ان دمي فوا ان دمي بويسونس ان كي قلت لنا زدتها من الدوني اور احنا في الدوني عطانا الفالور ابسولي دو اي ان موان ان انفيريور ان دمي بويسونس ان واحنا اللي خدمناها هي اي ان بلس ان موان ان. شو عملنا احنا خدمنا طبعا. نرجع لك الكيستيون اللي قبل هذيك شخينا احنا قينا لا فالور ابسولو دو ان بلس 1 موان 1 inférieur à 1 demi puissance 1 demi fois un moins 1 en valeur absolue. جيت عملت انا بعد هو يحب يبين الفالور ابسولو دو ان بلس 1 moins 1 يحب يبينها inférieur à 1 demi à la puissance n plus 1. هذه شفتهاش او باش نحط لك عليها بالازرق. شفتها بالازرق ولا هذيك الدوني نتاع الكيستيون اللي قبل استعملتها هي وبعد جيت عملت البارتي اللي في وسطها معناتها لا فالور ابسولو دو ان موان 1 استعملت ليبوتيز استعملت الفالور ابسولو دو ان موان 1 انفيريور ان دومي بيسونس ان معناتها استعملت سوبوزون راك ديما تستعملها كو سوا تطلع منها ديماري منها ولا تستعملها في وسط الديمونستراسيون. مش جوستومون هي اللي احنا سيبوزيناها الفالور ابسولي دو اي ان موان 1 واحنا البلو اللي قاعد نخدموا بها هي اي ان بلس 1 موان 1. باه انا مش هذه اللي استعملتها هذه فالور ابسولو دو ان موان 1 هذه اللي استعملتها. هذه اللي عملت لها ماجوراسيون. هذه خليتها هذيك في بلاصتها ما نسيتهاش. كنا نجمو كوتي ريداكسيون نجمو نعملوها اوترومون. اش معناتها نعملوها اوترومون؟ تبدا من سوبوزي هذه شفتهاش تبدا منها وتضرب في الاندومي زوز وباش هذه تطلع لي اكبر فالور ابسولو دو ان بلس 1 موان 1 اكبر منها تقدر تعملها بطريقه اخرى. اوكي ميرسي بوكو. عايشك ميرسي بوكو. باه سي بون هكا سي بون قالوا حتى شيء. باه هذه الكيستيون سيدي كيستيون بي. باه كيستيون سي اش قالنا يسيفي كمان الكيستيون هذه كيستيون سي تولي سهله. قال لك retrouver la limite de un. هنا اش عندنا valeur absolue du un moins 1 inférieur à 1 demi à la puissance n. Or la limite quand n tend vers plus l'infini 1 demi à la puissance n. L'un demi مش موبيل moins 1 ولا 1 دونك 1 demi puissance n الليميت نتاعو تعطيني 0 شخيت هذه تنفير 0 وهي valeur absolue donc limite quand n tend vers plus l'infini un moins 1 égale 0 تاع un égale 1. هذه استعملنا التيوريم تاع الكومباريزون الاخراني كليون في الفالور ابسولو. بون ديك خيناهم كيف بالضبط هو بيدو. سي بون وي سي بون ميمة رحاب سي بون. باه سي بون سير نطلب منكم خدمة تو
المره الجايه بقى ما نعرفش تزيدوا تتبعونا بالله في المربي تنقول لكم المره الجايه جو بونس باش نبدا في الفيلم بعده. يقول لي القائل السيري اش عملنا فيهم السويت نتاع لي دو زيكزارسيس هذوك ليكزارسيس هذوما حطيتهم انا الان والدو نورمالمون تو نحضر لكم الكوريكسيون نتاعهم اوكي اما يلزمكم تخدموهم جدي بيان يلزمكم تخدموهم تو الكوريكسيون هبطوها على السيت ما نعرفش كيفاش تو نطلب من الجماعه يشوفوا لي مسيو رجع من الاول وخي الغازي يعمل الكابتور ميرسي مسيو اوكي به نعاود لك سي انا خلينا نشوفوا غازي وين هو باش يقول لي سي بون سي بون غازي واش حلك الميكرو وتقول لي منين من الاول من اول باج يا مسيو ميرسي انا حليت لك الواحده تبعني يقول لي سي بون سي بون سي بون باه باه سي بون هذه الباج الثانيه سي ولا بون هي بيت سي بون هذه سي بون هذه هذه كاترين باج سي بون 5e باج سي بون 6 سي بون وهذه الاخر 7e ميرسي مسيو عايشك اي باهي خلينا نخدمهم وانتي هبطن الكوريجي اي ياسمين هذاك شنو باش نعمل نورمالمون باهي خاطي هذيك ميرسي باش نقراو من بعد يا اخي ياسمين عجاج تعرف باش نقراو الدينومبرومون والبروبا بلاش بيهم هما البروبا عام الجاي ما تنجمش ديماري مسيو نخدمو كونفرجونس وديفرجونس بالنسبه لميسا كونفرجونس ديفرجونس كنحسبوهم في الليميت احنا تلقاها ليميت هذيك الانفيني تلقاها مريقله تو نشوفوا باس الديفرجونت تطلع لي الانفيني فونكسيون تريغو باهي الملك قالت لي فونكسيون تريغو نحتاجوها عام الجاي الفونكسيون تريغو جوست مش حاجتك بيها كوتي ليميت هكا بتاتا تو نعمل شي مره ساعه ساعه ونص جوست ليميت وشنو ما التيوريم اما جينيرالمون حتى فما برشا حتى اللي يقراو الفونكسيون تريغو تلمو يقراو في 3 سوايع يجيو عام الجاي ينساوها وميمة قالت لي الاسباس اي ما تخافش عندنا ناوي انا 2 3 سيونس مينيموم مش 4 بين دينومبرومون بروبا وبعد نبداو الاسباس ما تقلقتش يعني ما فهمتش يا ملك يا غازي دينومبرومون يقراوه علاش انا مش قاري دينومبرومون وحده والبروبا باش نقريكم انتم مجموعه التكنيك مع بعضكم لخاطر في الاسباس بوتيتر فما حاجات زايدين شويه على التكنيك زايدين على السيونس اللي نسحقهم في الباك يا ايه تعملوا دو بروبا ما تعملوش دي نومبرومون دونك اوبليجي باش نخدموا البروبا يلزمنا دي نومبرومون وبيان سور ليسباس باهي الهادي قال لي الكومبلكس مهم في الباك والله يا هادي السنة في التروزيام سيونس والتروزيام تكنيك قعدت قريب شهر ونص نخدم فيه اللي نفدوا منه دي نومبرومون ان شاء الله بالنسبه لي حابب بروشين سيونس نحدد الوقت ما ثبت في المربي تو تلقاها هابطه نقول لك وقتاش اوكي باهي ميسة ابو معيزه خاطر ما خلطناش عليك من الاول مش مشكله يا ميسة حاول tu dois récupérer اوكي مسيو وقتاش السيونس الجاي ياسمين قلنا تو نهبطوها في المربي ديجا جاوبت بدا يريبس توا شنو أهم حاجات يلزمني نبدأ بيهم في المات أهم حاجات يلزمك تعرف السويت أقل شيء الإكزرسيس الأخراني تيبيك عينيك مغمضة ما يشدلكش 20 مينوت وبعد شوية إسباس وشوية بروبا ما تنساكش سي بون شو ربي أحلام استنى فما ليها الصباحة يدها سامحني خم في روحي باقي في الكلاس ويا أحلام
عسلامة مسيو. لاباس؟ سافا مسيو برافي، علاش ليميت متاع اليوان إيجالا أن آخر حاجة؟ آخر حاجة آخر باه ستار. هذه مش ماشية للزيرو، أي ديكا فهمت دونك. وهي مش فالور ابسوليو، مش أكبر من الزيرو. أي فهمني ولا؟ تو زوز هذوما اللي أي في الجناب ماشيين للزيرو، دونك الوسطانية اوبليجي هذه مش تمشي للزيرو. يو ان موان 1 ليميت نتاعها ايكال زيرو. قداش اليو ان؟ دونك أي اوكي. أي سي شوف بون. تبع التيوريم دو كومباريزون الاخراني. اوكي أوكي ميرسي. عايشك. هاي على خير. هاي باه سي بون بور اجوردي. يعطيكم الصحة، ملقانا الحصة الجاية ان شاء الله. ميرسي بيان.